السلام عليكم. غنشوفوا ان شاء الله كيفاش نديروا ان غراف سيت ولا كيفاش نبروغراميو ان غراف سيت في ستيب سيت. دونك هنا ديجا لي زيتاب الاولين راه شفناهم في اللابير. دونك كنكري البروغرام ديالي، كندير لا كونفيغوراسيون ماتيريال، وكنمشيو بلوك بيان سور كنديروا لي منيمونيك، نمشيو للبلوك. دونك جينيرالمون كنلقاو الاوت بي ان. دونك هنا باش نبروغراميو الغراف سيت غادي نزيدو ان بلوك فونكسيونيل. دونك هنا كنكليكو على بوطون droite, insérer un nouvel objet, bloc fonctionnel. Donc هنا كنختار le programme, le langage باش غادي نبروغرامي. دونك هنا جينيرالمون راه كيكون ليس. دونك هنا كنختار غراف. دونك هنا باغ ديفو ما كتكونش عندي هاد غراف حتى كنانستاليو لوتي اس7 غراف. دونك بحال لا سيميلاسيون. دونك هاد ليكون كتكون في الاول ديزاكتيفي، ملي كنانستاليو بي ال سي سيم عاد كتاكتيفا هاد ليكون. دونك لا ميم شوز باش تلقاو هنايا غراف، خاصكم ترجعوا للدوسي ديال ستيب 6 وتانستاليو اس7 غراف. اس7 غراف اوكي. هنا كيتكري عندي لو بلوك فونكسيونيل ديالي. دونك دوبل كليك باش ندخل ليه. دونك هنا كيعطيني هاد ليكرون هادي فين غادي نطراسي الغراف سيت ديالي. دونك اول حاجه كندير هو كنطراسي لو كور ديال الغراف سيت. دونك هنا عندي دو فاصون، سوا كنستعمل هاد لي زوتي اللي كاينين هنا اغوش، راه فيهم هنا ايطاب ترانزيسيون، سو ديتاب. بعد عندنا لي زوتي ديال لا فونكسيون او لا فونكسيون اي، ولا كنستعمل جيست لو بوطون droit. هنا دونك ندير بوطون droit انسيري، سوا ايطاب ترانزيسيون، سو ديتاب، فان غراف، برونش اي برونش او. دونك عندي دو فاصون، اما كنستعملوا هاد لي زوتي اللي كاينين هنا ولا كنستعمل جيست لا سوري بوطون droit غوش كنطراسيو لو كور ديال الغراف سات ديالي. دونك انا غادي نديرو ان اكزومبل سامبل جيست اللي فيه 3 étapes pour voir comment faire. دونك هنا ماشي بحال الغراف سيت اللي كنديرو هنا. دونك في ستيب 6 ما كيعطيكش لو دروا. مثلا عندي هنا من ليطاب 3 خصني نرجع ليطاب انيسيال اللي هي ليطاب 1. ما كيعطينيش لا بوسيبيليتي باش نطراسي اون لين هنا. مي شنو كندير ان سو هنا، كنجي لهاد اس اللي هي سو ديتاب، وكندير لو نيميرو ديال ليطاب اللي غرجع لي. دونك بحال مثلا هنايا غادي نرجع ليطاب انيسيال ديالي هي دونك الا شفتو كيدار واحد لا فلاش هنايا كتقول لي انني غادي نمشي لاس 1 اللي هي هذه، وهنا كيتزاد اون اوتر فلاش انني جاي من لا ترانزيسيون سي 3. دونك من بعد ما كنطراسي الغراف سيت ديالي ولا لو كور ديالو كنمشي كنبروغرامي لي ترانزيسيون. دونك انا لي ترانزيسيون غادي نمشي ندير افيشاج وكندير لونغاج كونت. الا شفتو كيتزادو عندنا لي زوتي ديال لونغاج كونت. دونك سوا كيكونوا عندنا دي كونتاكت ouvert au repos ولا fermé au repos، ولا الا بغيت نستعمل temporisation راه كنستعمل هذا البلوك هذا تي هنا بلوك كومباريزون. دونك بيان سور الا كانت عندي لا فونكسيون اي راه كندير دو كونتاكت، كندير دي كونتاكت اون سيري. الا كانت عندي لا فونكسيون او كندير دي كونتاكت اون باراليل. بالنسبه لا فونكسيون نون راه كندير ان كونتاكت فيرمي او. دونك انا غادي ندير ان اكزومبل سامبل اللي فيه مثلا دو كونتاكت سيري. هنا ندير ان سول كونتاكت، وهنا ندير مثلا une temporisation. Donc هنا مثلا l'adresse E124.0 E124.1. donc انا راه ديجا داير ان طابلو دي منيمونيك فيه A B C. ديجا عطيهم هاد لي زادريس. وهنا مثلا في temporisation دونك سي سامبل دو بروغرامي temporisation. كنجليسي هاد لو بلوك وهنا كندير لو طون اللي بغيت. مثلا غادي ندير 5 secondes. دونك ابخي ملي كنديرو لي ترانزيسيون كندوزو كنبروغراميو لي زاكسيون ديالنا. مثلا في ليطاب 2 عندي دو زاكسيون. دونك كندير انسيري اكسيون انسيري اكسيون. دونك هنا كيما شفنا في الكور راك هنا كندير لو تيب داكسيون.
وإلا بغينا نعرفوا لي تيب داكسيون اللي كاينين في ستيب 7 il suffit باش كندير aide contextuelle F1 كيطلع عندي لو طابلو اللي فيه لي تيب داكسيون. دونك انا جينيرالمون حنا كنا كنخدموا لي زاكسيون كونتيني. دونك كندير لا لتر ان وهنا كندير لادريس ديال لا سورتي اللي بغيت ابليكي عليها هاد بغيتها تكون اكتيف في ليطاب 2. مثلا غادي ندير لادريس 124.1 مثلا اللي هي L2 وندير لادريس 124.2 اللي هي L3. سيدير ملي غنوصل لليطاب 2 غتاكتيفا ليا L2 et L3. L'étape 3 la même chose, insérer une action, dire N, on dire l'adresse ديالي 124.3 مثلا نعاودوها. دونك هنا L4. دونك هنا في ليطاب 2 غتاكتيفا L2 L3. في ليطاب 3 غتاكتيفا ليا L4. في ليطاب initial ما عندي حتى شي action. Une fois que je termine, j'enregistre. دونك هنا إلا كان عندي لوطومات ديسپونيبل راه كان نفس البرانسيب. غير هو قبل ما نشارجيو دونك حنا خصنا نديرو اون ليزون بين هاد لو بلوك فونكسيونيل ديالي و لو بلوك او بي 1. دونك كندخل او بي 1 دونك حيت لو بلوك اللي كيتيكزيكيتا هو الاول هو الاو بي 1. دونك الا ما درناش اون ليزون بين الاو بي 1 والبلوك فونكسيونيل ما غادي يكون بحال ما درنا والو. دونك هنا غادي نجي للبلوك فونكسيونيل كنلقى ديجا كريي هو الاف بي 1. دونك دوبل كليك وهنا كندير ان بلوك دو دوني. دونك كنسميه مثلا دي بي طي لو ميم نيميرو دي بي 1. دونك كما قلنا الا عندي لوطومات غيال كنشارجي ديريكتومون البروغرام ديالي وندير لي سي. سينون الحاله ديالنا غادي نديرو جوست لا سيميلاسيون. دونك انا جوفر l'outil de simulation ou le PLC Sim. وكيف ما درنا في اللادير دونك جو دوا شارجي لي البروغرام ديالي. دونك هنايا شارجي وي دونك هنا affichage toujours visible. ونمشي نفتح الاف بي 1 باش ندير une visualisation en ligne. دونك هنا نقدروا نطلعوا لي منيمونيك الا ما بغيناش نبقاو خدامين بلي زادريس. دونك هنا كنمشي لاوبسيون اوتي انسيري منيمونيك كنختار البروجي ديالي. دونك انا هنا عندي ان سول بروجي راه هو الغراف سيت وكنمشي لمنيمونيك. دونك هنا ندير رين. دونك une fois que كتيكيتي البروغرام ديالي راه ليطاب انيسيال هي لا بروميير ايطاب اللي كتيكزيكيتا. دونك انا في الحاله ديالي عندي دابا اس 1 اون اكزيكيسيون. دونك ما عندي حتى شي اكسيون. دونك باش ندوز ليطاب خصني ناكسيوني ا اي بي. دونك هنا الا درت ا بوحدها ما كيدوزش. ملي غادي ندير ا اي بي كيدوز ليطاب 2. دونك في ليطاب 2 راه اكتيفي ليا ال L2 و ال L3 هما كيبانوا لينا هنا لي دو سورتي سون active. Donc, une fois j'actionne C, réduis l'étape 3, active L4, ou après 5 secondes, réagit l'étape initiale. L4, composant qui est une fois il 5 secondes, on va l'étape initiale.